لا انا كنت بتفرج على الفيديو بتاعك النهارده في ذا فويس قبل ما اجي، قلت نعش الذكريات. لا صوتك راح حته تانية خالص وعرض جدا بقى. صح ما شاء الله. الدراسه اللي فرقت ولا ده التطور الطبيعي بتاع السن؟ يعني ازاي الصوت بينضج؟ هو عامه يعني البنت كمان لما بتكبر الصوت بتاعي بيتخن شويه سنه كده صغيره وبيحلو. وانتي واضح انك بتتدربي كل يوم لان كمان المعهد يعني لما دخلت دي حاجه بصراحه فرقت معايا جدا. بقيت لا مهتمه ان انا كل يوم اعمل تدريب لنفسي، اعمل فوكال كمان. اتعلمت على البيانو فبقيت انا بعمل لنفسي. وكمان طلعت الاولى على المعهد السنه دي. واو انبسطت قوي بقى فمكمله لغايه بقى. بتقولي عملتي اغاني لنفسك؟ عملتي اغاني كتابه وتلحين وتاليف اغنيه مخصوصه ليكي يعني؟ انا يعني مش انا اللي عامله لنفسي، في حاجات عملتها لنفسي وفي حاجات لا. بس اول ما ابتديت بعد فويس كده حبيت كنت اعمل عملت اغنيه الاول لمامتي، بعد كده عملت لمصر، بعد كده عملت اغنيه اسمها خلصت كلامي. لما كبرت بقى شويه اللي هو سن ان احنا خلاص بقيت بنت بقى كبيره، عملت خلصت كلامي اللي هو بنت بتقول له خلاص بقى خلاص بقى. بعد كده عملت اغنيه ضد المهرجانات. حلوه دي، سمعيني بقى. انت بتعملي حاجه فرحي دلوقتي؟ ايوه فرفشيني حاجه فرحي. هي على وزن بنت الجيران، بس انا عاملاها قصدا ان انا اللي هو بقول لهم انتوا اللي بتعملوه ده كده عشان بحب الطرب. بنت جيران حلوه، شوفينك واحده تانية من الوحشين. بس يلا سمعينا دي يعني، سمعينا على ذوقك. بس اختاري انت حاجه على ذوقك، احنا عايزين نشوف انتاجك. شوفي انت اختاري اي عمل انت تحبيه. حاجه ليا انا مثلا؟ طب هي في حاجه هي لسه ما نزلتش يعني، هي حاجه لسه هتنزل. حلو. ممكن اقول لكم حته منها صغننه هي، بس انا حبيتها قوي، حاجه جديده قوي عن اللون اللي انا بقوله الطربي ده. يلا بينا. تمام اسمعي ايه؟ قلبي دق. ماشي. شفتك قلبي دق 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 دق، مش معقوله. لا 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 لا، يخرب بيت عينيك، كل حاجه فيك عماله تخلي قلبي قال ايه، عمال يرق وانا قلبي دق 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 دق، رق دق رق دق، وانا قلبي رق دق رق دق، وانا قلبي دق. الله يرضي كوميرشال. طب انت شاطره في الحاجات الكوميرشال يعني. وبعدين ممكن اغنيه تبقى خفيفه وحلوه برضه يعني. بالظبط، انا حبيت قوي الاغنيه دي، هي لسه هتنزل، بس حبيت قوي عشان هي مختلفه شويه عن اللون اللي انا بقوله. اغنيه لذيذه. وكملي. شكرا. استمر.